والله قديمات وجدد. شوف دور. أمينة. ليش يعني ليش؟ ما يكررون. لا ما احتاج، اذا ما عندك لسه ما كان تعال والله حتى تقريبا راح احفظ الاسماء. هاي الاسماء مال ايش؟ ما ادري مال 2004 مال معين هاي لو مال ايش؟ ايه ويجي ستون برا الشهر الثاني الشهر الثالث يعني طلع اسمه يجي هنا يراجع بالمزبله؟ يلقى اسمه يفوتوه اذا لقاه. اذا لقاه. والله ما انت الآن.